الله يرضى عليك، هات بتوصله بسرعة لبيت عمك ابو عصام. بأمرك عمي بشير. بسرعة. أنا ما حكيت إنه كل مرة بروستد القصور بكل فرع بفاجئني بشيء جديد؟ أخي هذا العرض اللي جايب لك إياه بالأفرع كلياتها، أي سندويشة من الساعة 11 بالليل لحتى نسكر اسمه عرض السهرة، أي سندويشة مثل هي ملغنغة ومدللة حقها 15000، والسندويشتين ب 28، هذا العرض اسمه عرض السهرة يا حبيبي. تعال شوف لي على هالمنظر يا غالي، قرب لعندي، شوف لي على هالمسحب يا حبيبي مع الخضرة اللي معه، تعال شوف لي هون، تعال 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 تعال. معلم البروستد عنده حكاية تانية ولا المشوي يا غالي؟ المشوي يا حبيبي بيقول لك تعا وينك؟ تعال عندي، هذا كله بس ببروستد القصور يا غالي، ومو بس فراريج يا حبيبي، عندهم سندويش غربي crispy، سمك، فاهيتا، وشو بدك موجود عندهم يا غالي. وهلا خلونا نقول بسم الله ونعمل وحدة هيك، يا سلام. هي بدك تجيب مع وحدة بطاطا هيك، تفتلهم فتلة وحدة هيك وتيجي على المايونيز، تغط لها غطة وتقول بسم الله. اتصل نصل يا غالي، ودليفري موجود عنا. عندك واحد بروستد وواحد مشوي وواحد مسحب واثنين عربي وسندويشتين شاورما. ابشر لعيونك معلم. عنوان ما بيضوع حدا يا غالي، باب شرقي مواجه بوزة أمية، وبروستد القصور المعروف لا يعرف.